السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ غرزة جديدة من غرز اوزي كروشيه ان شاء الله هنشتغلها مع بعض بطريقة سهلة وبسيطة. الغرزة اللي هنشتغلها بتنفع ان انت تشتغلي منها بطانية بيبي، ممكن تدخليها في اللبس ايس كاب او جوانتي، كمان ممكن تشتغلي منها في الشنط. معايا الخيط اللي هشتغل بيه الغرزة بتاعتي، ومعايا مقاس ابرة مناسب للخيط بتاعي، معايا طرف الخيط وهعمل عقدة البداية، وهشتغل عدد سلاسل بيتكون من مضاعفات رقم 3 او رقم يقبل الاسم على 3. تمام، اشتغلت 18 سلسلة. طبعا تشتغلي المقاس المناسب ليكي او اللي انت حابة ان انت تشتغليه، بتقيسي على المزورة وبتظبطي العدد بتاعك ان هو يكون بيقبل الاسم على 3. فوق العدد الكلي باخد 2 سلسلة. تمام، بعد كده بسيب اول غرزة، باجي على الغرزة رقم 2 وبشتغل غرزة حشو، واللي بعديها كمان غرزة حشو، وبشتغل غرزة حشو على كل السلاسل اللي هتقابلني لحد نهاية السلسلة بتاعتي. اشتغلت على السلاسل بتاعتي كلها بغرزة الحشو. هنبدأ السطر التاني من الغرزة وهناخد ارتفاع 3 سلاسل. هنلف الشغل، هنيجي وهنلف الخيط على الإبرة، وهنيجي في أول مكان اللي أنا طالعة منه بالارتفاع، وهسحب الخيط هريحه لحد مستوى الحلقتين بتوعي كده بالشكل ده. هرجع الف تاني وهاجي على الغرزة اللي بعدها اسحب الخيط وهريحه، هكرر الغرزة التالتة كمان وهسحب الخيط وهريحه. كده معايا التلات غرز سحبت منهم الخيط وريحته بالشكل ده. بعد كده هطلع من اللفات اللي على الابرة كلها مرة واحدة. تمام، وهقفل بسلسلة. بعد كده هلف الخيط على الابرة وهاجي، بس مش على الغرزة اللي بعد اللي انا اشتغلت فيها، هاجي في اخر غرزة انا اشتغلت فيها، دي هتكون مشتركة دايما في كل الغرز اللي جاية. اخر غرزة هتكون هي بداية الغرزة الجديدة. لف الخيط وهنزل على المكان اللي انا سحبت الخيط منه اخر مرة، هسحب وهطلع وهريح الخيط بتاعي كمان مرة. الغرزة اللي بعدها الغرزة التالتة اهو، بسحب 3 مرات. معايا اللفات اللي على الابره كلها هطلع منها مره واحده اهو، وهقفل عليهم بسلسله. كمان مره هلف الخيط على الابره. الغرزه الاخيره اللي انا سحبت منها اخر حلقه هتكون زي ما قلنا مشتركه، هاجي فيها في نفس المكان اللي انا سحبت منه الخيط، هرجع وهسحبه تاني من نفس المكان. اهم حاجه تريحي الخيط كده عشان يكون في مستوى الغرز اللي اشتغلتيها قبل كده. كمان مرة الغرزة اللي بعدها، وكمان مرة الغرزة اللي بعدها. 3 مرات سحبت الخيط 3 مرات من 3 أماكن مختلفة. بعد كده هطلع من اللفات اللي على الإبرة كلها مرة واحدة وهقفل عليهم بسلسلة. تمام، بصوا ده الشكل بتاعها. كمان مرة لف الخيط، آخر مكان سحبت منه الخيط هدخل فيه تاني، أريح الخيط بتاعي. كمان مرة ريح الخيط، كمان مرة، 3 مرات اهو. معايا حلقة 2 3 4 5 6 7 لفات على الإبرة، هطلع منهم مرة واحدة وهقفل عليهم بسلسلة. بصوا ده شكلها. نكرر تاني، لف الخيط، آخر مكان طلعت منه بالخيط بتاعي أو سحبته منه الغرزة الأخيرة دي هدخل فيها تاني وهسحب، هريح الخيط بتاعي. لف كمان مرة الغرزة اللي بعدها، تالت مرة الغرزة اللي بعدها. معايا 7 حلقات على الإبرة، بطلع من ال7 مرة واحدة وبقفل عليهم بسلسلة، وبرجع وبكرر لحد آخر السطر. أنا هشتغل السطر كله بنفس الطريقة دي وهرجع لكم نقفله سوا ونبدأ السطر التاني مع بعض. وصلت لنهاية السطر وباقي معايا في النهاية غرزتين. كده العدد مظبوط معايا، أنا كده ماشية صح. خلاص الغرزتين اللي في الاخر دول هتكون الغرزة المشتركة معاهم. اخر غرزة سحبت منها الخيط هلف وهرجع عليها تاني نفس الغرزة اللي هي الاخيرة في الغرزة اللي قبلها اهي. اخر غرزة هدخل فيها مرة تانية وهسحب الخيط وهريحه كده. اللي بعديها وهلف كمان، دي اخر غرزة في السطر
هدخل فيها وهسحب الخيط. تمام، ال7 حلقات دول هطلع منهم مرة واحدة وهقفل عليهم بسلسلة. كده السطر خلص معايا. لكن انا كنت بادئه السطر بارتفاع، فطالما بدأته بارتفاع هنهي السطر بغرزة عمود بلفة. هلف الخيط وهاجي في اخر غرزة طلعت منها بالحلقة الاخيرة دي. زي ما قلنا دايما اخر غرزة مشتركة بين الغرزة اللي انا اشتغلتها والغرزة اللي بعدها. تمام، هلف الخيط وهدخل فيها وهشتغل عمود بلفة عشان الجنبين بتوع القطعة بتاعتي يكونوا طالعين ستريت كده ومتساويين. بصوا بالشكل ده. تمام، بعد كده هنبدأ السطر التاني. هناخد ارتفاع سلسلة واحدة، هنلف الشغل وهاجي على اول مكان انا طالعه منه بالارتفاع اللي هي الغرزة الاولى دي، وهدخل وهشتغل غرزة حشو. تمام، لو عدلنا القطعة كده هنلاقي فيه هنا حرف الفي. كل حرف في هيقابلني هشتغل فوقيه غرزة حشو، وبيكون مايل لقدام شوية، فانت خلي بالك لازم يكون معاكي نفس العدد اللي انت بدأتي بيه، اللي هي غرز الحشو اللي انت بدأتي بيها اول سطر. لازم نفس العدد اللي انت بدأتي بيه هو العدد اللي انت هتكملي عليه. تمام، الغرزة اللي بعديها كمان حشو، التالتة اهو زي ما قلنا نخلي بالنا من حرف الفي اهو بالشكل ده كده. انا هكمل لحد نهاية السطر بنفس الطريقة. كل حرف في هيقابلني هشتغل فوقيه غرزة حشو، وهرجع لكم ننهي السطر سوا ونبدأ سطر جديد مع بعض. وصلت لنهاية السطر، اشتغلت كل الغرز اللي قابلتني غرز حشو. ده ظهر القطعة بتاعتي، دي اخر غرزة وقابلني الارتفاع. بعد كده هقفل السطر وهاجي في السلسلة رقم 3 من الارتفاع وهشتغل غرزة حشو. كده السطر اتقفل معايا. هنبدأ سطر جديد سوا وهناخد ارتفاع 3 سلاسل. هنلف القطعة اهو، ده الوش بتاع الغرزة بتاعتي. تمام، هلف الخيط هاجي في نفس المكان اللي انا طالعه منه بالارتفاع، هدخل هسحب الخيط هريحه كده. الغرزة اللي بعدها وتالت غرزة، 7 لفات على الإبرة هطلع منهم مرة واحدة وهقفل بسلسلة. تمام، هنلف كمان مرة، هننزل على آخر غرزة طلعت منها بالحلقات بتاعتي هتكون مشتركة، هدخل فيها تاني هريح الخيط. الغرزة اللي بعدها ريح الخيط، هلف كمان مرة تالتة وهريح الخيط. 7 حلقات هطلع منهم مرة واحدة وهقفل بسلسلة. تمام، هكمل لنهاية السطر وهرجع لكم نأكد على قفلة السطر مرة تانية. وصلت لاخر السطر وباقي معايا غرزتين في الاخر. كده العدد مظبوط معايا. لازم كل سطر نتأكد ان احنا ماشيين بعدد غرز مظبوط علشان القطعة تطلع من هنا مستقيمة، ما تطلعش بميلة او جنب اكبر من جنب. خلاص دي اخر غرزة هنشتغلها مع بعض. خلاص هلف الخيط هاجي على اخر مكان اشتغلت فيه او طلعت منه بالخيط هدخل فيه مرة تانية، هسحب الخيط وهريحه. الغرزة اللي بعدها واخر غرزة في السطر، 7 حلقات على الإبرة هطلع منهم مرة واحدة وهقفل بسلسلة. تمام، وزي ما قلنا بدأنا السطر بارتفاع يبقى هننهيه بغرزة عمود بلفة. هلف الخيط وهاجي في آخر مكان طلعت منه بالحلقات بتاعتي هدخل فيه مرة تانية وهشتغل غرزة عمود بلفة. بعد كده سلسلة وهلف الشغل وهشتغل فوق كل حرف في هيقابلني هشتغل غرزة حشو، وهكذا وهنكرر لحد ما القطعة تكبر معانا. تمام، انا هكبر القطعة وهرجع لكم نشوف شكلها وصل لايه. وده شكل الغرزة بتاعتي بعد ما كبرت القطعة. بصوا غرزة متماسكة وجميلة، والفراغات بتاعتها مش كتير، يعني تصلح للشنط جدا. ممكن طبعا ان احنا نشتغل منها كوفية زي ما قلنا، ممكن ايس كاب او جوانتي. تمام، بصوا ده الظهر بتاعها. الغرزة ليها وش وليها ظهر لان احنا شغالين سطر بالغرزة بتاعتنا وسطر بغرزة الحشو، فالظهر مختلف عن الوش بتاعها. بصوا اهي ده الوش. غرزة سهلة وبسيطة وبتنجز معاكي في الشغل جدا. اتمنى ان شاء الله ان هي تكون عجبتكم. هستنى رأيكم في التعليقات، ولو عجبكم الفيديو دوسوا لايك، واللي لسه بيشوفني لأول مرة وما عملش اشتراك يدوس على كلمة اشتراك او سبسكرايب الموجودة تحت الفيديو، وكمان يفعل الجرس علشان يوصله كل جديد من الفيديوهات اللي بتنزل على القناة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.